السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير وصحة وعافية. حبيت نهضر معاكم ونقول لكم بلي أنا نخدم الدار، ندير الكسرة وندير أي ماكلة، يعني كما اليوم درت كسرة وملوخية. الله الله، ما تخافوش، كما نقولوا الملوخية دايرتها بالزيت زيتونة جديدة، confiance، ثقة، بنينة. الله الله، من فضلكم طلعوا لي ال compte تاعي باه نخدم على روحي ونسترزق مدخول حلالي بالتعب. وهاي الملوخيتي البنينه. الله الله، راني من الحروش، نسكن في حروش ونخدم من داري، نسترزق، نحسن المعيشة تاع ولاد، مطالب ولادي، ونوفر لهم. من فضلكم للطلب الخاص الملوخية مرحبا بكم، ولا اي حاجة نخدمها باتقان وبحب وبنظافه وكلش اكثر من نفسي. مرحبا بكم بالجميع. والكسرة تاعي عندي وصفه تاعي الخاصة يا حباباتي، والله تقول عليكم تاكلوا في الكاطو وما تتشبعش، يعني ما فاش نحلف. كسره بأتم المعنى، عندي تسمى وصفتي، يعني روعه روعه. وعندي des clientes تعجبهم ما شاء الله خدمتي، يعني مازالت الناس ما تعرفنيش، بربي ان شاء الله نحب الناس الكل يعني تعرفني وتطلع لي ال compte تاعي، فضلا وليس امرا.